وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون اللهم أبطل كل سحر بالدم، كل سحر بالنجاسات، كل سحر بالدم، كل سحر مع الطعام غدرا للدم للشعر. الله أكبر. يبطل كل سحر بالنجاسات بالدم والشعر، كل سحر بالدم بسحر دم الحيض والنفاس مع المأكول مع الطعام مع الشعر والدم والخيوط المعقودة فيها العقد قرعت عليها بالنوافذ مع النفث في كل عقدة مع النفث للربط عن الزواج للمرض للعقم لتعطيل الأرحام للمرض لتعطيل الأرحام للهموم من شرور العاقدات النافثات في العقد مع النفس كل نفثة معها عقدة لتعطيل الزواج وكل فيها شيطان رجيم وكل معها شيطان رجيم لتعطيل الأرحام للربط عن الولادة للربط عن الإنجاب. الله أكبر. يبطل كل سحر في الأرحام، كل سحر عطل الأرحام، شوه الأرحام، غير الأرحام، أسقط الأجنة، قتل الأجنة. الله أكبر ينتقم لكم، الله أكبر يثأر لكم، الله أكبر. يبطل كل سحر كبير، يبطل كل سحر صغير. الله أكبر. يبطل كل سحر بالدماء، يبطل كل سحر بالدماء صرع وأمرض وأفقد الوعي. الله أكبر. يبطل كل شيطان معه سحر عظيم ترصد الأبدان مع الحزن والخوف بالظلم والاعتداء وبطل ما كانوا يعملون. اللهم أبطل كل سحر بالدم، كل سحر بالشعر والدم والخيوط، كل سحر بالدم، كل سحر بالدم والخيوط، كل سحر عظيم أكلتموه غدرا شربتموه غدرا وبطل السحر وبطل بإذن الله وبطل. اللهم أبطله وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.